السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ladies and gentlemen, welcome. مرحبا بكم في هذا الابيزود الجديدة من لا سيري جيد برو الأولى من نوعها في الجزائر. نورمالمون في هاد لا سيري وين راح نديرو دي توتو على دي لوجيسيال بروفيسيونيل دو جيستيون اللي نتعاملو بهم بزاف في الجزائر. وقبل ما نبداو لازمنا نديرو 3 زيتاب. 1 2 ابونيو في لاشين يوتيوب نتاعنا 3 وبارطاجيو لصحابكم باه يشوفوا معاكم هذا لا فيديو. اما بخصوص موضوع اليوم هذا هو مرحبا بكم في التوتو الاول نتاع بي سي باي. كي تيليشارجيو بي سي باي تنستاليوه في الاورديناتور ديالكم بيان سور راح نديروا لا كلي يو اس بي اللي فيها لو كود نتاع لو كود داشا تاعكم ويولي اكتيف لو بي سي باي. تقدروا تدخلوا ديريكتومون لو بي سي باي باه تبداو تكونفيغوريو في لو بروميي دوسي دو باي ديالكم. الحاجه اللي بزاف ناس يهملوها سي كو يدخلوا البي سي باي يكريو ان دوسي كوم سا اي ويديماريو ديريكتومون يعمروا لي سالاريي يعمروا لي زانفورماسيون تاع لي سوسيتي بلا ما ياخذوا بعين الاعتبار الاهميه تاع لو دوسي الاول كي يكريوه. اي ابري يوقع لهم مشاكل سواء في لي ديكلاراسيون تاع لاكناس او بيان لي زامبو ولا في لي زيتا انديفيديوال. اي بان باه ما يصراولكش مشاكل في المستقبل اول حاجه ديرها الخطوه الاولى هي لا كرياسيون تاع لو دوسي ديالك. لازمك تكريه كما ينبغي وديروا لا كونفيغوراسيون ديالو كما ينبغي. بون نبداو دوبل كليك بي سي باي. فوالا انا عندي لا فيرسيون الاخرى 2019. تقدروا تيليشارجيو لا ميزاجور تاع لي فيرسيون الجداد اشاك فوا من لو سيت تاع دي ال جي بيان سور. فوالا هذا سي لو بي سي باي. نجيو ديريكتومون لو فيشي دوسيي ندخلو دوسيي نلقاو هنايا بار ديفو دو دوسيي انتربريز اكزامبل وكاين لو بلان دو روبريك ستاندار. هادو لي دو دوسي تلقاهم بار ديفو. باش نبداو اولا ندخلو ديريكتومون لهاد لو دوسي اوفرير. كي نفتحو هاد لو دوسي تشوفوا باللي هادو لي زيكون اللي كانوا غريزي ولاو يخدموا اون فونكسيون. وين نروحو اكزاكتومون؟ نروحو ديريكتومون انكس بارامتر دو دوسيي. هنا نبداو لا كونفيغوراسيون تاع لو دوسي تاعنا تاع لا باي. لو نون راح نشونجيو ما يبقاش بلان دو روبريك ستاندار. هنا راح نحطو لو نون دو لا سوسيتي بار اكزومبل ا فوالا باردون ا ك ديما بيزنس dénomination le rue par exemple postal 740 je ne sais pas par exemple Boumerdes exemple ville un exemple. Le numéro de téléphone 031 52. Exemple, ça c'est un exemple uniquement. هنا تقدر تحط الاسم تاع الشركة ديالك باللغة العربية. Par exemple, ديما بيزنس. اسيو تعمروا كاع لي شون. علاه باسكو من بعد راح تحتاجهم في لي زيتا انديفيديوال ولا في لي زيتا ولا في لي طابلو تاع لا سوسيتي. فوميو نعمروهم من الاول صح. اذا مثلا صندوق بريد 740 ومرداس. اني اونكور هذه سي تري امبورطون. لازم نحطوا لاني اونكور اللي رانا فيها بار اكزومبل 2019 ou bien 2020 2021. كاس كناس
كاين لي كا دي سوسيتي وين لاباي تكون سونتراليزي اكزومبل في لا ديريكسيون جينيرال ا الجي وكاين بليزيور فيليال تاع لا سوسيتي تما وين يستعملوا بليزيور كاس صافي دير لي لا فيليا كاين سوسيتي لا ديريكسيون جينيرال في الجي وفي الجي يخدموا لا باي صافي دير لا باي سونتراليزي في لا ديريكسيون جينيرال مي كاين دي فيليال ا جيجل ا بومرداس ا بيجايا ا اوران سي بور سولا راح يكونوا لي سالاري ديكلاري دون بليزيور كاس في لو كا هذا راح نكوشيو هذه بليزيور كاس En général, les sociétés, كل شركة عندها le PCP ديالها وهذا هو الحل الأفضل. احنا نكوشيو une seule caisse. OK. Période de congé. Période de congé par exemple pour l'année 2019. Prendre toutes les valeurs de toutes les payes ou bien depuis jusqu'au OK. Donc نحطوا احنا العام الاخر ديالنا depuis juillet 2018 jusqu'au juin 2019. هذه هي لا بيريود تاع لو كونجي تاع لاني 2019. اوكي ça c'est bon. Numéro d'adhérent هنا c'est le numéro d'adhérent تاع لا كناس. Exemple 35 25 52 34. هذا c'est très important حتى باسكو هنا هذا يبان تستعملوا في لي فيش دو باي تستعملوا في لي زاتياس تاع لي ترافايور تستعملوا في بوكو ديتا اي اون بليس تستعملوا في لا ديكلاراسيون الكترونيك نتاع لا كاكوبات اي ميم نتاع لا كناس. بون سونتر دو كناس كود باغ اكزومبل 35 123 ça ce sont des exemples بصح اي شركه عندها هادو لي دوني اللي لازم تعمرهم bien comme il faut. Centre classe libellé, ça veut dire نقولوا حنايا par exemple نردوه كناس ou مرداس. Exemple. Numéro d'identification fiscale لازم تعمر aussi le champ هذا. C'est très important. هنا كملنا le volet général. ديفير هنا اون جينيرال تلقى توجور تلقاو هاد لو نون بار ديفو سي لا سوسيتي ديال جي اللي دارتو. هنا نقدروا نحطوا لو جيرون او بيان لو ديريكتور. هاد لو نون نقدروا نستعملوه ميم في لي زيتا وين نديروا لي سيناتور نجبدوا نستعملوا هذا لو نون نزيدوا نعاودوا نقدروا نحطوه في بليزيور ايتا ولا في دي فيش او بيان في دي سيرتيفيكا دي اتيستاسيون دو ترافاي. بون باغ اكزومبل علي ça c'est le nom de directeur ici. Info divers نقدروا نستعملوهم après ça mais c'est le plus important c'est هاد le champ. نروحوا لحاجه خلاف واش هي لي ميمو اون كاو عندك دي انفورماسيون تحب تسجلها. Je ne sais pas par exemple la création de la société citer par exemple l'exemple le 25 janvier 2011 exemple n'importe quelle information اللي تقدر نتايا تستعملها. هذا c'est un champ bonus تقدر تستعملو تحط فيه des informations concernant le dossier ou bien le dossier نقدروا نحطوا des informations de dossier قال voilà هذا le dossier تاع la paye par exemple pour la filiale بومرداس. OK exemple nom de table هذا le nom de table هادو نستعملوهم من بعد نعاودوا نحكيو عليهم لي نون دو طابل هادو سيكسيون اونيتي افيكتاسيون دي بلون كاتيجوري هادو من بعد نقدروا نكونفيغوريوهم ونقدروا نستعملوهم باش نافيكتيو دي انفورماسيون لشاك سالاري. بون اوكي فوالا لا هنايا خرجنا لي انفورماسيون تاع لا سوسيتي نتاعنا اللي هي اكاديما بيزنس. راكم تشوفوا هنايا دوسيي هنايا ولات ليبيلي اكاديما بيزنس صافي دير لا سوسيتي ديالنا اكاديما بيزنس اكزرسيس 2019 وهذا سي لو شومان اللي وين راهم مسجلين لي زانفورماسيون تاع لا باي تاعنا. بون نصيحه نقول لكم بون فرير فوالا
فوالا هنا رانا في لو دوسي اكاديما بيزنس. هنايا راكم تشوفوا ميم هنا راهي مكتوبه اكاديما بيزنس، صافي دير لو نون تاع لا سوسيتي راح يخرج هنا، صافي دير راك في لو دوسي تاع لا سوسيتي اكاديما بيزنس. كي ندخلوا سالاريي اوب راح يخرجوا هنا لي سالاريي بار ديفو، راح تلقى لو نون تاع هذا لي سالاريي ان سول سالاريي دي ال جي اللي دايرين بار ديفو سو سالاري سي، وتلقى عفايس هنايا. دونك هادو ان شاء الله في الحلقه اللي جايه راح نحكيو كيفاش تكريي نوفو سالاري وتعاود كونفيغوري وتعاود بارامتري كاع لي زانفورماسيون نتاع هذاك لو سالاري. نتمنى ان شاء الله الحلقه الاولى تكون مفهومه، وديروا لنا دي كومونتير ولا عندكم دي بروبوزيسيون بيان دي زوتر كيسيون سور هذا لو لوجيسيال. هذا اللوجيسيال تري تري افيكاس، كاع لي سوسيتي و بليزيور سوسيتي ايترونجير، دي سوسيتي الجيريان، دي سوسيتي ايتاتيك و بيان بريفي يستعملوا هذا، ميم دي زورغانيزاسيون كما يقولوا تاع الدوله ولا دي زادمينستراسيون اللي راهم يستعملوا في هذا اللوجيسيال. اللي تري تري افيكاس، سي با اون بوبليسيتي هذه، مي هذا لو لوجيسيال راه فرض نفسه في السوق وراه ولا دوموندي. سي بور سلا اللي رانا نديرو دي فورماسيون ليه باش الناس تولي تعرف كيلكو سيكري على هذا لو لوجيسيال. دونك تبعونا ان شاء الله في لي فيديو الجايين. راح ان شاء الله في الفيديو الجاي راح نحكيو كيفاش كومون كريي لي طابل، وراح نحكيو كومون كريي ان نوفو سالاري اي انسي دو سويت. ميرسي.